بها سنة درجات، قطع الراس بوحدو، الرجلين بوحدها. اللهم هذا منكر. كذبش عليك، ما بقى ما يتعجب اخاي في الدنيا، والله العظيم كارثة صاحبي، هادشي لا يرتجى. خصو الاعدام هذا اول بعدا والله. ذنبوها تفركوا دير في الثلاجه، وشنو هادشي هذا الحقره؟ وشنو ما عندكم قلب؟ ما عندكم. هاد الناس الجيران ديال واحد الاب وواحد الام، داكشي اللي داروا الابن ديالهم الحيوان وما يديروش لولو. نشوفوا المقطع ونعلقوا عليه. ثاني كنسمع الغوت، سمعت الغوت، طلت من السطاح كنشوف روينه واقعه انايا، فهمتيني؟ هو تعاودوا موالين الدار، روينه انايا نسا كنهضر مع ديك 1:30 ولا 2 الليل هيدا. بعد الساعة كنشوفوا راه مثلا سمعت شنو قال لك فلان ساكن هنايا قتل ولدو. ما كاين شي مرة اخي، ما نكذبش عليك، ما بيناش عليه. البارح في العشية كان دايز من هنا، اذا السيد قتلو واقيلا بشي يومين ولا مرة باش قتلو، فهمتيني؟ قال لك اسيدي اللي سمعنا حنا هي شفت انا في فيسبوك ديك المسائل، هو السيد قال لك الراس ديالو، شفت انا الراس ديالو واليد خرجوا في بوليس الصبانه، فهمتيني؟ من الاول داروا وقال لك الستة ديالو كانت مسيبه في المنار، عاملين فريق في الثلاجة ديالهم. هادشي ما كذبش عليك، ما بقى ما يتعجب اخاي في الدنيا، والله العظيم كارثة صاحبي، هادشي لا يرتجى، ما يتصوروش، الانسان ما يتوقعش هادشي هذا، الانسان يعمل من ولدو هذا الكارثة هذه. كنسمع الشيء اللي سمعنا حنا كيقول لك متفقه معاه، فهمتيني؟ وراك ديك كتقول الموتور ديالو فين هو، ديك الحمار الموتور ديالو هو هذاك. ايوا اخي، لا حول ولا قوة الا بالله وصافي، والله العظيم. حنا الساكنين هذا الحي ما كنبغيوش هذا الشيء يكون عندنا هنا في الحومه ديالنا ولا في البلاد ديالنا كاع نهائيا. هذا الشيء هذا اللي وقع هنايا كاع ما كيبغي الله ولا عبد. هذا الشيء هذا كنستنكر بزاف انا بهذا الشيء هذا، ما باغي الله ولا عبد. هذا الشيء اللي كاين اخي، والله ما نعسنا الليل كامل البارح، سمعنا هذا الشيء هذا والله ما جاني نعس الليل كامل. هذا الشيء هذا خصو العقاب، هذا خصو الاعدام هذا اول بعدا والله. هذا الشيء اللي كاين اخي، هذا الشيء ما كانش عندنا في البلد ديالنا نهائيا كاع، يوقع هذا الشيء هذا هنا في الحومه نهائيا كاع. لا السيمانة ما كنشوفوش بعد، ما كنعرفهمش كاع، لا مرته ولا رجل الله ما كنعرفو. انا ساكن من الليل ما كندير حتى في شي واحد كاع في الحومه هنا نهائيا كاع. وهذا الشيء هذا والله ما بغيتو انايا نهائيا كاع. انا قلت والله ما نعس الليل كامل كاع ملي شفت المنظر هذا اللي وقع هدايا ما هذا والله تا منكر خاطر هادشي هذا. الام وصلت بها سنة درجات، قطع الراس بوحدو، الرجلين بوحدها. اللهم هذا منكر، عار. ولادنا ولاو في خطر. هذه مجرمه عايشه معنا في الحومه وما داين ما جايبين، مجرمه. تجي تقلب تلقاها دايرة كوارث وحده اخرى. انا ما كنعرفهاش، انا تعيطوا لي كاملين مطلقين وكاملين عندنا العواول. سي ها السيدة هذه برات ولدي، مطلقه من ولدي وعاطياني بنتها، وها الناس الكل يشهدوا. كاينه ولا ما كايناش هذه الجريمة هذه؟ سيدي حنايا ما توصلنا بها حتى شفنا الناس كيقلبوا عليها 3 ايام وما كيقلبوا عليها. الساعة اللي مشيت عند العطار قال لي يا ودي راه جات مرات باه كتقلب، كتقول لك علاش صورتوني في الكاميرا؟ قلت له اذا شي حاجة تما، لقينا بديك شي حاجة تما. دابا عاد مشيت عنده قال لي كانت كتسرعد، كتمشي من هنا وهنا، كتقول لك صورتوني في الكاميرا. وهذا العايل كان هرب هنا في الباب، ما جاب من المدرسه، وحنا ما كنعرفوش. والحقوق المراة خصها تكون عندنا، حقوق المراة خصها تكون عندنا في الحومه، راه ما كايناش اللي كاين في الحومه. هاد الناس ما تبقاش تتزوج، ما تبقاش تطلق، ما تبقى دير والو، بقاو كيخافوا. هذا عمل واحد الحاجة اللي غتخوف الناس. دابا حنا الحومه ديالنا كانت مهدئه وعملنا هاد الجريمة هذه، راه ماشي مزيان. انا الحلاق ديال الدري اللي مات، كيجي يحسن عندي، الراجل درويش، وكنطالبوا من الناس من هاد الحقوق هادو يشوفوا شي حل لهاد الراجل هذا، راه تعدى عليه، والدري راه ما مذنبو والو، ودرويش وكيعاون الوالدة ديالو وكيعاون حناه، والناس هاد الحومه دراوش، الله يعمرها سلعه. لا والو، ما كنتصورش منه يدير هاد الجريمة هذا. كيدوز من حدايا تقول هذا ما كيطرطقش البيضه، ولكن هو تكرفص على العيل صغير ماشي ذنبو. انت عندك المشاكل مع المراة ديالك، كتفكوا مع المشاكل مع المراة ديالك. العايل هو دائما كيدوز من حدايا العايل، فهمتي؟ هذا هو الشارع اللي كيدوز عليه، وبوه ما شي سيمانه باش شفتو دابا. كنتصدموا من هاد الشيء هذا. دابا الراجل pauvre شنو ذنبو؟ تفركو دير له في الثلاجه، وشنو هاد الشيء هذا الحقره؟ وشنو ما عندكم قلب؟ ما عندكم. هاد الشيء هذا الظلم، هاد الشيء هذا. وهاد البنت، هاد المراة هادي اللي كانت هي مساعدة معاه، راه والو، راه تكون مريضه ولا شي حاجه، فهمتي؟ وراه هذا هو الشيء اللي كاين. ما عارفش، ما كنعرفوش، انا كنشوفو ما كيحسنش عندي انا. المهم العائلة ديال الطفل كاملين كيحسنوا عندي، ولاد الحومه، ولاد الناس، ما عندهم حتى شي عيب.